السلام عليكم ورحمة الله. هناخد يا جماعة في الباب ده استاتيكا، هناخد في الحصة دي استاتيكا، وهناخد شابتر 3 اسمه شير فورس اند بيندنج مومنت، اللي هو يا جماعة بيسموه القوة الخاصة وعزوم الانحناء. القوة الخاصة وعزوم الانحناء. القوة الخاصة هيبقى رمزها ان، دي القوة الخاصة. وعزم الانحناء هيسميه ام. طبعا دايما العزوم بتاخد الرمز ام زي ما انتم عارفين. عزم الانحناء. وين معنى قوة قاصرة معلش؟ هنشوف لسه. هنشرح كل الحاجات دي كلها، هنشرحها فين يا جماعه جوه المثال نفسه. هو شغال بيهري بس ايه، كل ده ما بيهمناش، اللي بيهمنا بس المثال. هنكتب راس السؤال هنا ولا ما نكتبش؟ لا احنا متعودين نكتب ولا ما نكتبش؟ معاكم كتب يعني كلكم ولا ايه؟ مش معنا. يقولوا يا جماعه درو، يقولوا يا جماعه ارسم اس اف كده، اختصار لايه يا جماعه؟ الاس اختصار بتاع الشير فورس، تمام. اند بيندنج مومنت اللي هو ايه؟ يبقى بي، خد البي وخد ايه؟ الام. بيندنج مومنت diagram at any section، عند أي مقطع for a light اللي هو إيه؟ خفيف. light horizontal beam AB. بصوا يا جماعه، تعالوا نشوف المسألة بيقول ايه. بيقول لي درو، ارسم ذات شير فورس اند بيم مومنت دياجرام. ارسم يا جماعه ايه؟ الشكل بتاع القوة الخاصة وعزوم الانحناء ات اني سيكشن، عند اي مقطع. فور لايه بقى؟ لايت هوريزونتال بيم يا جماعه، قضيب افقي. لايت يعني خفيف. لما يقول لي خفيف هنا يقصد بيه ان هو ملوش وزن. يبقى الكلمة دي يا جماعه ايه؟ يبقى ملوش وزن، لا وزن له. طيب تعالى مع نفس الرسمه بتاعتنا. انا ما عندي قضيب بالشكل ده، لو كان لي وزن كان هيأثر في المنتصف والاسفل. ملوش وزن، مش هحط له وزن في المنتصف. طيب يقول لي القضيب اسمه اي بي، يبقى هو كمان اداني المسميات، ادي الاي وادي البي. اتس لينس از ال، طوله ال، يبقى معنى من البدايه للنهايه الطول عندي مقداره ال. يقول لي ذا اند اي، النهايه بتاعت الاي. the beam is fixed at vertical wall. عند النقطة ايه يا جماعة؟ القضيب ماله؟ مثبت في حائط رأسي. والتثبيت في الحائط الرأسي راح اعمل كده خط رأسي واعمل الشرط بالشكل ده. فلما تشوف حاجة مرسومة بالشكل ده يبقى تعرف ان ده الطرف بتاع القضيب ده يتثبت في حائط ايه؟ رأسي. يبقى ده بيدل على التثبيت في حائط رأسي، تمام. while the free end، بينما يا جماعة النهاية الحرة عند بي is loaded by a light W. هنا يا جماعه دي نهايه حره، يبقى ده متثبت عند الايه بس عند البي ماله حر. مفيش تثبيت هنا، مفيش ولا وتد مثلا ولا ايه، ولا تثبيت عند حائط. واخدين بالكم؟ فدي بيسميها النهايه الحره، ودي النهايه المثبته. ولكن هو قال لي عند النهايه الحره دي في وزن مقداره ايه؟ مقداره دبليو. يبقى الدبليو ده يا جماعه مش وزن القضيب، لا ده وزن اضافي عند النقطه دي. لكن القضيب نفسه ماله؟ ملهوش وزن. اما عند الطرف ده هو علق وزن اضافي مقداره ايه؟ دبليو. الحاجات دي هتفرق، التفاصيل دي بتفرق طبعا. طيب ده يا جماعه بالنسبه لايه؟ بالنسبه للرسمه بتاعتنا دي، صفحه رقم 1. يجي بعد كده يا جماعه القوه القاصه. ليه سماها قوه قاصه؟ لان هو هنا عايز يجيب مقدار القوه اللي موجوده عند كل نقطه في دول. واخدين بالكم يا جماعه؟ عايز يجيب مقدار القوه اللي موجوده عند كل نقطه لو انا قطعت في اي مقطع فيهم. اسمها قوه قاصه، جايه من القص يعني. فيقول لو انا قطعت مثلا هنا، تمام، في قوة هتنتج لازم تعادل القوة الموجودة هنا عشان يحصل اتزان. واخدين بالكم؟ فأول خطوة، بصوا يا جماعة، لما أجي أقطع هقطع كده بصورة عشوائية، مش في النص بالظبط، بصورة عشوائية زي ما يكون. لو أنا عندي طرف ثابت وطرف حر، حد مسميات بقى. الطرف الثابت المسافة من المكان اللي بقطع فيه لغاية الطرف الثابت بسميها إكس. المسميات دي يا جماعة مهمة إن هي تبقى صحيحة. تمام؟ يبقى قطعت انا هنا المسافه بين النقطه المقطوعه للتثبيت هسميها اكس. طب انا عندي الطول الكلي ال، يبقى متبقي كام؟
يبقى هنا ال ناقص اكس، ده الجزء المتبقي. طيب بعد كده هل هبدأ بدراسة الجزء اليمين ولا الشمال؟ في المسائل اللي من النوع ده اللي فيها طرف ثابت وطرف حر بيتم دراسة الجزء الحر ده. يبقى بعد ما قطعت كده هاخد ده على جنب وارسمه وادرسه. واخدين بالكم؟ طيب هيحصل ايه كده؟ يبقى انا يا جماعه هاخد من هنا واكمل الرسمه بتاعتي. هنا كان في دبليو، الطرف ده اسمه بي. انا يا جماعه قطعت كده، قلت الطول ده اسمه ايه؟ ال ناقص اكس. يبقى ده ال ناقص اكس. طيب عشان يا جماعه يحصل اتزان في الجزء ده، ايه اللي يحصل؟ لو في قوه مؤثره لاسفل يبقى لازم قوه تاثر لايه؟ لاعلى، وبالتالي هحط القوه الاعلى فين؟ عند النقطه بتاعه القطع. طب هسميها ايه؟ هي دي اللي هسميها ان، اللي هي نفسها ايه؟ القوه القاصه. وبالتالي انت تقدر تعمل معادله سريعه تقول فيها ان الان بتساوي ايه؟ ان بتساوي الدبليو. ودي المعادله بتاعه القوه القاصه لسه هتترسم بعد كده. زي ما انتم شايفين الموضوع بسيط اهو. القوه الاسفل حطيت ايه؟ القوه الاعلى وسميتها ان. القوه الاعلى بتساوي القوه الاسفل، ودي المعادله بتاعه القوه القاصه، ولسه زي ما قلنا هتترسم. يجي بعد كده اروح اجيب العزم اللي هينتج هنا. لو انا قطعت هنا تمام، وعندي القوه اللي مؤثره، لو انا يا جماعه هجيب العزم عند النقطه دي، فبالتالي المسافه العموديه اللي ما بين الان وما بين النقطه دي صفر، لان خط عمل الان بيمر بالنقطه. فبالتالي ايه القوه المؤثره تاني؟ مفيش، القوه وحيده هي الدبليو بتاثر، والمسافه بتاعتها كام؟ ال ناقص اكس. فبالتالي لما اقول عايز العزم ام يبقى هيساوي ايه يا جماعه؟ العزم بيساوي قوه في مسافه عموديه. انا عندي الدبليو هي اللي هتاثر، المسافه العموديه اللي ما بين خط عمل الدبليو وما بين النقطه بتاعه التاثير، يعني كاني بنزل بعمودي مع من نقطه التاثير على خط عمل القوه. فقال لي مع الخط ده اللي هي المسافه ايه؟ ال ناقص اكس. ودي المعادله بتاعت ايه؟ بتاعت العزم. الخطوه اللي بعد كده هو الرسم. عايز نرسم المعادله دي ونرسم المعادله دي. طيب بنرسمهم، وليكن هرسمهم هنا كده. برسم علاقه ما بين ايه وايه يا جماعه؟ ما بين الاكس تمام، اللي هو هيمثل طول القضيب او جزء من طول القضيب، واعلى هنا هرسم الايه؟ الان. ما هو اصلا في الاول جه يرسم لي الشكل بتاع القوه الخاصه وعزوم الانحناء، يبقى هرسم شكل القوه الخاصه اللي هو الان، هتبقى هي اللي هنا وهنا الاكس. ماشي؟ طيب زي ما انتم شايفين الان بتساوي دبليو، الدبليو دي قيمه ثابته اللي هو قيمه الوزن اللي موجود هنا، فدي اسمها داله ثابته. يعني كاني بقول لك ارسم لي واي يساوي 5، فكنت هترسمها ازاي؟ كنت هتروح على محور واي اللي متعودين نسميه واي يعني، وعند الخمسه وهعمل خط متعامد كده. تمام؟ طيب احنا واقعيا بندرس ازاي بقى؟ يعني انت ايه؟ تاخد نقطه عند البدايه ونقطه عند النهايه. تاخد نقطه تدرس لما عند اكس يساوي 6، يعني ما عند بدايه القضيب، وتاخد نقطه عند النهايه، نهايه طول القضيب بكام؟ بال. فهتدرس عند اكس يساوي ال، وتعوض فين؟ المفروض تعوض في الان. تيجي تدور على اكس عشان تعوض عنها بصفر ما تلاقيش. تمام؟ فتلاقي قيمه ثابته هي الدبليو، يبقى لما الاكس بصفر قيمه الان بدبليو اهي. طيب لما الاكس بال برضه ما فيش اكس تعوض عنها، فقيمه الداله بكام؟ بدبليو، وبرضه هنا القيمه بدبليو. وكده معنى كده ان هو ايه؟ داله ثابته. يبقى معنى كده ان قيمه الان مش هتتغير لو انا قطعت او قصيت في اي مكان مختلف على طول القضيب. قيمه الان مالها؟ مش هتتاثر وبتساوي قيمه الدبليو. طيب الرسمه الثانيه بتاعت الام ترسم فين؟ ارسمها تحتيها بالظبط. تمام؟ تمام؟ انت هترسم الام هنا، فبدل ما تخلي ان على المحور الرأسي المره دي تخلي ام، والافقي دايما هو الاكس. وبرضه بتدرس عند نقطتين اساسيتين، هي عند صفر اكس يساوي صفر واكس يساوي ال. وفي بعض المسائل بحتاج فيها اخد نقطه في المنتصف عند اكس يساوي ال على 2 على حسب انا محتاج. الاولى دي قلنا داله ثابته، العدد محتوى على الاكس نفسها. طب يا جماعه الداله دي محتويه على ايه؟ ايه المتغير اللي محتوي عليه؟ الدبليو قيمه ثابته، ال طول القضيب وهو طوله مقدار ثابت. ايه الحاجه المتغيره؟ الاكس اللي هو مكان اللي وقع فيه، فالاكس ده هو المتغير. طيب انا عندي مع داله من الدرجه الاولى وداله من الدرجه الثانيه. الداله من الدرجه الاولى يبقى الاكس اس كام؟ اس 1. داله من الدرجه الثانيه اس 2. تمام؟ فدي داله من الدرجه الاولى. تعال نعوض في داله الدرجه الاولى اللي هي نفسها معادله الخط المستقيم. داله الدرجه الاولى هي نفسها معادله الخط المستقيم. اي خط مستقيم عشان يترسم محتاج نقطتين، يبقى يكفوا النقطتين دول ان انا اجيب نقطه هنا ونقطه هنا واوصلهم ببعض. تمام؟ عشان اتاكد لو عندي الاكس بصفر، عادي لو الاكس دي بصفر فالام هتساوي ايه؟ دبليو ال. يبقى يا جماعه اجي هنا واقول دبليو، يبقى قيمه العزم بتساوي اوميجا ال او دبليو ال لما الاكس بايه؟ بصفر.
يجي بعد كده لو عندي قيمه الاكس بال، لما تيجي تعوض هنا عن كل اكس بال يظهر لك ال ناقص ال، يعني يديك كام؟ صفر في الاوميجا بصفر اهو. ادي نقطه وادي ايه وادي نقطه، وانا برسم معادله خط مستقيم، يبقى في الحاله دي اعمل ايه؟ اوصلهم ببعض اهو. ومفيش داعي النقطه في المنتصف ولا حاجه هنا، لكن في بعض المسائل اللي هي بتاعت الدرجه الثانيه بنحتاج يبقى في نقطه في المنتصف عشان تحدد لي شكل الكيرف ازاي يعني. فالمهم خلص المثال، خلص. قولهم تاني ده معلش مش فاهم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. كمل كده. فرضا لو حد هياخد نقطة إضافية للتأكد يعني، فهيروح يعمل إيه؟ يشتغل عند إكس يساوي ال على 2 اللي هي المسافة بتاع المنتصف القضيب، فيعوض عن إكس بكام؟ بال على 2، يبقى ال ناقص نص ال بنص ال، يبقى أوميجا ال على 2، يبقى هطلع هنا بمقدار كام؟ بمقدار أوميجا ال على 2 يعني بنص المسافة دي، وزي ما أنت شايف المسافة دي بالتقريب بالفعل اديتك إيه؟ نص المسافة. تفهم اكتر في المثال اللي جاي. مين اللي كان بيقول الاستاتيكا سهله؟ غيرت رايك ولا لسه؟ لسه. لا شايفين يا جماعه فاهم اهو شغالين. هي سهله بس هم مش عارف ما مش كويس. حيوان اسهل. بصي مع المثال الثاني يقول لي درو برضه الاس اف والبي ام الشير فورس والبي مومنت دايجرام برضه عشان الفيديو ما يطولش. يلا بصي مع المثال اللي بعده. يلا المثال اللي بعده يا جماعه بيقول ايه؟ برضه عندي بيقول لي ارسم درو شير فورس اند بي مومنت دايجرام. ارسم لي الرسمه بتاعت اللي هي القوه الخاصه وعزوم الانحناء فور ا لايت هوريزونتال بيم. يبقى يا جماعه القضيب ماله؟ ملهوش وزن. هذا القضيب اللي ملهوش وزن برضه سماه اي بي، يبقى الطرف ده ايه والطرف ده بي. يقول لي the end of the beam is fixed at vertical wall، يبقى النهايه ايه؟ مثبته برضه عند حائط رأسي اهو، يبقى شبه المثال اللي فات حتى الان. while the free end B، بينما النهايه B is free، النهايه دي مع حره ما فيهاش ايه مش مثبته يعني. يقول لي the beam is loaded، القضيب تم تحميله uniformly by a weight W per unit length، تم تحميل القضيب مع تحميل منتظم مقداره W لكل وحدة طول. يبقى يا جماعة الكلمة دي لما يقولها لي يبقى اروح محل الرسم شكلها ازاي؟ يا جماعة الأصل في القضيب إن هو كان خفيف، تمام؟ راح حمل القضيب بعد كده تحميل منتظم. كلمة تحميل منتظم دي أروح أعمل الشكل أخليه كده، أخليه ليه سمك كده، تمام؟ وأعمل أسهم صغيرة لتحت عشان اللي بيشوف الشكل ده بيعرف إن هنا في إيه؟ تحميل منتظم. تمام؟ تحميل منتظم معناها إيه يا جماعة؟ قال لي الوزن بتاع بير يونت عبارة عن دبليو، يبقى الدبليو دي لكل متر طول المتر الواحد دبليو، 2 متر يبقى 2 دبليو، أو بمعنى آخر كنا نسميها قبل كده وزن وحدة الأطوال بتساوي دبليو. تمام؟ فلو ده يا جماعة طوله كام؟ طب هنا مثلا ما ذكرش، لا قال لي طوله ال، مثلا ما هوش في ال هو وما اداهوش اسم، فانا لازم عشان اشتغل هسميه. تمام؟ فادي ال. طب لو انا يا جماعه عايز اجيب وزنه كله دلوقتي بالتحميل اللي عليه، يبقى اضرب ايه في ايه؟ نضرب ايه في ايه؟ كلكم حصل لكم منها ايه السؤال؟ بيقول لك السؤال لو عايزين نجيب وزن القضيب في حاله التحميل، وزن القضيب كله يبقى يساوي ايه في ايه؟ يعني كام اضرب ايه في ايه؟ اوميجا ال. ما ده يا جماعه ده وزن وحده الاطوال، يعني المتر الواحد وزنه ايه؟ دبليو. طب انا عندي مثلا عدد من الامتار ال، قد يكونوا 10 قد يكونوا 20، يبقى الوزن الكلي كام؟ الاوميجا في ال. تمام؟ ماشي. لكن انا في الغالب انا لسه هقطع واشوف جزء هشتغل عليه. تمام؟ نيجي الخطوه اللي بعد كده نعمل ايه؟ هنقطع برضه يا جماعه ايه؟ يبقى انا عندي مثال في تحميل مثبت في حائط وطرف حر، يبقى نفس القصه، اجي ايه؟ اقطع بشكل عشوائي. اسمي الاكس فين؟ دي ولا دي؟ بارك الله فيك. الناحيه مش مثبته. الناحيه المثبته اللي بتسمى ايه؟ اكس. ما ننساش يا جماعه الخطوات دي.
يبقى المسافه الثانيه اسمها ايه؟ طول الكلي ناقص الاكس دي، يبقى ال ناقص اكس. حتى الان تمام. ثم بعد كده اروح اعمل ايه؟ واخد الجزء معنى من الطرف الحر هو اللي ارسمه لوحده، اروح اعمل كده بالتحميل بتاعه اهو. هل هنا مثلا قال لي في وزن هنا؟ ما قاليش الكلام ده. تمام. طيب انا قطعت هنا يا جماعه، فانا كده كده عارف ان هيحصل فيه ان، بس قبل ما نحط الان ونعرف اتجاهها ازاي لازم نشوف ايه القوه اللي عندي. انا يا جماعه خدت الجزء ده، فالجزء ده وزنه هيبقى ايه؟ اولا قوله هو ال ناقص اكس. طيب وانا معايا اوميجا وزن وحده اطوال، يبقى بالتالي الوزن بتاعه ايه؟ ايوه برضه تاني قلنا يا جماعه اهو عندي طول بالمقدار اللي ناقص اكس، تمام، ووزن وحده اطوال اوميجا، يبقى الوزن بتاع الجزء ده طوله في الاوميجا. خدت حته في النص يبقى طولها في الايه؟ في الاوميجا زي ما يكون. ركز على يبقى يا جماعه هنا الوزن، طب الوزن ياثر فين يا جماعه؟ في المنتصف اهو، يبقى في المنتصف كده. مش في كل حته. مش في كل حته. انا قصدي الوزن الكلي ياثر فين؟ الوزن الكلي يا جماعه ياثر فين؟ ياثر في المنتصف. قلنا قيمته الاوميجا وزن وحده الاطوال في ال ناقص الاكس. تمام، دي القوه الاولانيه. يبقى والنقطه اللي بقطع عندها، النقطه دي اللي يقطع عندها هنا، يبقى هتبقى نسميها ايه دايما؟ دي دايما بنسميها ان. واول معادله الاتزان تبقى ايه؟ يبقى اللي فوق بيساوي اللي تحت، دي معادله الاتزان. الان بتساوي اوميجا في ال ناقص اكس الجزئيه. انا قطع هنا، ما هي الان دي بتمشي من ايه؟ بعد ما بتقطع فانت عايز ايه؟ عايز القوه. ما هو وزن اي حاجه بتاثر فين؟ الاشياء المنتظمه اوزانها بتاثر في المنتصف طالما الشكل منتظم، وده قضيب منتظم، قضيب خفيف ومتحمل تحميل منتظم، يبقى الشكل النهائي بتاعه منتظم، يبقى وزنه اصلا في المنتصف. المثال الاول احنا ما عملناش كده عشان ما كانش ليه وزن، ما كان خفيف ملوش وزن، ولكن هو كان حاطط وزن اضافي في الطرف كده. تمام ماشي. لو حابين نرسم دي الاول قبل ما نجيب موضوع العزم نرسم، مفيش مشكله. الرسمه دايما بتكون ما بين ايه وما بين ايه؟ على الافق فيه، على الراس ان وعلى الافق على الراس ان وعلى الافق اكس، واكس بتحتاج في الغالب نقطتين اساسيتين، اكس يساوي 0 واكس يساوي ال. طيب لما تيجي تعوض في المعادله بتاعت الان عن اكس بكام؟ بصفر، ايه المتبقي؟ اوميجا ال اهي. لما تيجي تعوض عن الاكس بال هنا يبقى صفر في اوميجا بصفر. وطبعا يا جماعه ده شكل ايه؟ انا عندي اكس اس واحد، فانا عارف من البدايه ان هو خط مستقيم، والخط المستقيم بيحتاج نقطتين بس، مفيش داعي لنقطه في المنتصف، وبالتالي وقعت النقطتين يبقى هوصلهم ببعض، وكده حصلت على الرسمه بتاعتي والان خلصت برسمتها. نيجي بعد كده نشوف موضوع العزم. زي ما الان بحطها هنا فالعزم بيكون هنا، بس لازم احدد اتجاهه. طيب انا عندي برضه نفس القصه، الان مره بنفس النقطه لما بجيب حواليها العزم، فالان مش هيدخل معايا في موضوع العزوم، والقوه الوحيده اللي هتدخل معايا هي ايه؟ القوه دي. تمام؟ القوه دي تدور ازاي حوالين النقطه دي؟ تدور كده ولا كده؟ انت لو قاعد هنا اهو، تمام، وصاحبك قاعد هنا عايز يجي لك، فالافضل له والاسهل له ايه؟ يجي لك كده ويروح يلف لك من هنا. يبقى يا جماعه دي تدور في الاتجاه ده. فين المسافه العموديه اللي ما بينها اللي ما بينهم؟ ال ناقص اكس. ايه رايك؟ اوميجا ال ناقص اكس. اوميجا مسافه اللي مش مسافه، ده وزن. المسافه ال ناقص اكس. فين المسافه العموديه؟ انا بسال يا جماعه سؤال واضح، فين المسافه العموديه اللي ما بين القوه دي وما بين النقطه دي؟ اكس. نص المسافه. تريد بيقولوا ارقام كتير، ما هو اهل المسافه دي. طب مش ده كان بيأثر في نص المسافه؟ طب دي طولها ال ناقص اكس، يبقى نص المسافه هنا كام؟ ال ناقص اكس على 2، ودي نفس الطول برضو ال ناقص اكس على 2. تمام؟ يبقى يا جماعه عشان اجيب العزم الام، يبقى القوه دي هتلف كده، تمام؟ يبقى لازم العزم يكون ايه؟ في اتجاه مقابل ليها عشان يبقى فيه برضو اتزان. تمام؟ القوه مقدارها، العزم عباره عن قوه في مسافه عموديه. القوه كام؟ اوميجا في ال ناقص اكس، في المسافه العموديه قلنا ال ناقص اكس على 2 على 2. لما نحب نجمعها عشان نعرف نرسمها كويس هنروح نقول ايه؟ ادي اوميجا على 2 وعندي قوس عباره عن ال ناقص اكس في ال ناقص اكس، يديك ايه؟
ال تربيع ال ناقص تربيع. خص تربيع. ال ناقص اكس كل ايه؟ كل تربيع. قبل ما نفكر نرسم دي، فانت عارف من البدايه هل دي هتبقى خط مستقيم ولا هتبقى حاجه ثانيه؟ لا البداية مش على الدرجة الثانية. من الدرجه الثانيه. ليه؟ مع لو جينا فكينا ده هيظهر لي ال تربيع، والاول في الثاني في 2، وهيظهر لي اكس تربيع. فدي معادله من الدرجه الثانيه. معادله من الدرجه الثانيه اللي هو بيبقى جزء من قطع مكافئ. قطع مكافئ ممكن يكون كده او كده او كده او لاسفل، وممكن يبقى جزء منه، مش شرط يبقى كامل، مش شرط يبقى واخد الشكل ده كله كامل، ممكن يبقى نصه، يبقى حته منه. فده عشان نرسمه في الغالب هنستعين بنقطه في المنتصف. تمام؟ عايز ارسم ده دلوقتي، يبقى ممكن تكتب المروح بس. اقفل المروح. هنا الرأس هيبقى فيه ايه؟ ام. تمام. وادي النقاط اللي هنشتغل عندها، وزي ما قلنا في الغالب هنحتاج نقطة في المنتصف هتبقى اكس يساوي كام على كام؟ اللي على 2. ما دي صفر ودي ال، يبقى منتصفهم كام؟ اللي على 2. تعال نشوف لو جيت عوضتي عن كل اكس بصفر هنا، يبقى الام هتبقى بكام؟ كل اكس بصفر يبقى ال هتبقى بصفر، يبقى اوميجا على 2. لا، واحدة واحدة، ركز بس. قول هنعوض عن الاكس بصفر. نعوض عن الاكس بصفر يبقى القوس كله هيبقى بصفر. لا، هيبقى بال. ال ايه؟ ال تربيع. كام الناتج على بعضه؟ اوميجا ال تربيع. يبقى اوميجا ال تربيع على كام؟ على 2. اروح واخد نقطة عشوائية واسميها اوميجا ال تربيع على 2. ها؟ ترسمها في العمود. دي برسمها فين؟ ما برسمهاش هنا؟ ما انت عندك النقطة بتتكون من ايه معاها؟ يبقى ات اهو اكس يساوي صفر. الاوميجا طلعت بكام؟ قصدي الام طلعت بكام؟ اوميجا ال تربيع على 2. يبقى لما تيجي تكون نقطة على بعضها فالنقطة تبقى صفر وايه؟ واوميجا ال تربيع على 2. عندك نقطة عايز توقعها فبتبدأ من نقطة الأصل، تبدأ تتحرك. طيب بالنسبة للحركة على الإكس قال لك ما فيش حركة على الإكس، إكس بصفر. وبعد كده أطلع بمقدار كام؟ بمقدار ده، فطلعت أهو. تمام؟ ماشي. على مين بعد كده؟ لما يتعوض عن إكس بإل، مش كنت مستعجل لو عايز تاخد الحصة ومعاك مدينة جمعية؟ طب بص لهمش، دول ناس أشرار، مش دعوة بيهم. ها؟ لما تعوض عن اكس بال هنا، لا اله الا الله، الف سلامه. هنعوض عن اكس بال هتبقى صفر. في اي حاجه بصفر، يبقى الام بكام؟ بصفر. خلي بالكم يا جماعه، يبقى انا عندي نقطه اهي ونقطه اهي، بس انا مش برسم خط مستقيم دلوقتي عشان اوصلهم ببعض وخلص الموضوع، وانما برسم قطع مكافئ. فوارد ان القطع يبقى شكله كده، وارد يبقى نازل تحت كده. فاللي بيحدد لي الكلام ده هو التعويض بالقيمه دي. فنقول ات اكس يساوي ال على 2. عوضي عن اكس ال على 2، يبقى هنا ال على 2. ال ناقص ال على 2، ال على 2 تربيع. يبقى انت عندك اوميجا على 2 في ال تربيع على 4، فيديك على بعض كام؟ اوميجا ال تربيع على كام؟ على 8. طيب اذا كان النقطه دي مع المسافه دي او الارتفاع ده كام؟ اوميجا ال تربيع على 2، وانا عايز اوقع هنا نقطه مقدارها اوميجا ال تربيع على 8. علاقه دي بدي ايه علاقتهم ببعض؟ اوميجا ال تربيع على 4 نقطه في النص. انزل تحت شويه. انا عايز اشوف علاقه دي بدي. دي هل تمثل نص دي ولا تمثل ربعها ولا خمسها ولا سدسها ولا ايه؟ بارك الله فيك. ربعها. ليه يا جماعه؟ لان الواحد على 8 ينفع اخليه ايه؟ 1 على 4 مضروب في اوميجا ال تربيع على 2. يبقى دي ربع دي. معنى كده يا جماعه اذا كانت المسافه دي مسافه معينه، فلما اطلع عند الاكس تساوي ال على 2 اطلع بربع المسافه دي. يعني هطلع كده اشوف النص فين الاول، ثم اقسم النص مره ثانيه، وبعد كده اوصل ده بده بده بايدي وليس بالمسطره عشان اعمل ايه؟ جزء من قطع مكافئ. ايه اللي كان ممكن يبقى عكس كده؟ كان ممكن النقطه دي تبقى في الثلاث ارباع كده مثلا، فيتوصلوا كده فيبقى الشكل مختلف شويه. تمام. طيب فكده خلصنا الرسمه دي. هم دول عايز الاثنين دول، وده بيصير رقم كام؟ او صفحه رقم كام دي؟ 3. طيب شوف المثال اللي بعده. كده سهله صح؟ بصوا يا جماعه، هنشوف الفيديو ده، نبدا فيديو جديد احسن عشان يبقوا مسالتين ومسالتين، مش هم 4 مسائل، مش تقدروا اكتر من كده.